السلام عليكم حبيبتي ديالي، كبيده ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى شي يجبركم في احسن الاحوال يا ربي حبيب. المهم اليوم الرميله والبلال اخوتي. المهم اخوتي كبيده ديالي، مع هاد الايام سمحوا لي مابقيتش كنصور لكم فيديوهات. عرفتي اخوتي، دخلت la salle مدقدقه مهلوكه. انت عارف السيمانة الاولى كل ما تسمحوا لي غادي نجيب. انتم اخواتي سمحوا لي دخلت الميكرو حيت مبحبحه، والله ما قاده نهضر. هادو كيضروني ديال la salle. كله غادي يقول لي واش اللي كتدخلوا اول مرة السيمانة الاولى واش كيجركم هذا المشكل ولا لا. عرفتي خوتي، هاد الطلوع ديالي هنايا. المهم غادي نقول لكم هنايا الاخر ديالي كلشي هادو بحال شي bébé صغير ومفروع مفروع من هنايا. المهم اخوتي الحمد لله كتحس بالكريشه ديالي. ها نتوما ما بقيتش، تبارك الله كان عندي الكرش، والله قسما بالله العظيم ما بقيتش كناكل الخبز، نقصت الخبز نهائيا. دابا شحال دابا ديال الحصات لعبت؟ اربعة الحصات، قسما بالله حتى اربعة الحصات النتيجة بدات كتعطيني. ها نتوما شوفوا خوتي الفرق، راه كان عندي الكرش ماشي الكرش حيد تما خطره، ولكن الحمد لله النتيجة بدات كتبان. انا عندي مشكلة اللي تبعت الريجيم ولا تبعت مثلا الماكلة مابقيتش كناكل ولا صار شي سيمانه كاع غادي تحيد لي الكرش، خاطر حتى انا عندي les gaz، كنشرب كوكا بزاف، كنشرب الحليب، كنشرب الكيكه، كيكة الحليب المولاضه عندي يوميا في الليل. دابا كنفطر بهم، دابا الحمد لله ما بقيتش كنفطر بهم، حيدتهم نهائيا. بالنسبة دابا اللي كنحطوا المولاضه الزيفه كنحيد، ما كنبغيش نزيد نشربها. المهم خوتي اليوم قلت غادي نوض فتحت عندي la salle في العشيه، غادي نمشي نشري واحد اللبيسات ديال la salle حيت انا ما عنديش شي حوايج ديال la salle. المهم ربي جاب واحد الرزيق واحد 150 درهم، قلت غادي نخسرها نمشي نخسرها في حوايج ديال la salle ما عنديش. نمشي واحد خونا ديال برا كيبيع كشي ديال برا، عجبوني، عندي واحد الحوايج ما كانش بالي، سبحان الله العظيم. هادي دابا شهرين وانا شايفاهم عنده وعجبني وما كانوش عندي الفلوس. اليوم قلت علاش لا، غادي نوض وغادي قد. المهم دبرت واحد الصريف غادي نمشي ناخذ من عنده، نقدر نشارك معكم. من بعد اللي غادي نجيبو غادي نشارككم معكم اخوتي، وقولوا لي واش فورمتي. ما كنتش كنقدر نلبس شي حاجة مزيره. شوف دابا الحمد لله واش بدات كتعجبكم ولا لا، كتعجبكم. المهم قول لي واش بدات كتبان النتيجة ولا ما كتبانش النتيجه. المهم اخوتي روينه والبلبل عندي في الكوزينه، كنت نوض نتقعد نوض نخدم على داري. شوف كي ولات اخوتي، رخيتي عليها الخيان ديال بصح. ها نتوما اخوتي نبدا دابا نقدر غادي هذا هو اللي نفعني في البوطه، ها هو التلاليه. يلاه بقينا نمشي شي حوايج العصر، يلاه حنا دابا غادي نوليو نمشي نشريو. قسم بالله اخوتي والله جيت تبع الدار، والله جيت تبع الدار، لا شريتي شي حاجة غافك ولا شريتيها. انا هذه بعدا عندي مجربه. ها نتوما اخوتي شوف نمشي عليكم، كنت كناكل غير الروز. ها نتوما هو باقي ليا في العشاء الروز مسلوق، كنسلقو بعد مرة كنبخر داكشي للغدا. المهم دابا ما همش ديال الدجاج، الدراري تشهاو مريقه، غادي ندير لهم مريقه ديال الدجاج طويجين، تما مساكن ما غاديش نحرمهم. هانتوما واخا سلم لا حتى حاجة ما دايرة، قسما بالله العظيم. المهم غادي نسلقو بعدا الطاجين يطيب، نغسلو بعدا اخوتي، راه طيبتو البارح، قسما بالله ما درت شي حاجة البارح، ما درت حتى حاجة ما درتها. الشغل هو عندي وما قدرتش نديرو، والله العظيم ما قدر. هذا الطاجين ديال الغدا البارح وهو اليوم عاوتاني، وانا اليوم غادي نحط لكم هاد الفيديو اخوتي، غادي نسالي غادي نمونطيه هو الاول. نتوما اخوتي ما تقولش رانا خاينه نقول رانا نقي، راني عييت الصراحة والله العظيم. صراحة بيني وبينكم والله بعيد على هاد الشغل، ال chômage كاع يسالي. المهم ما علينا، حنايا غسلناه، ها هو الطاجين. نديرو الخضرة، ماشي الخضرة، غادي نديرو البصيله وداكشي. نشوف شنو هاد الدجاج يتقطع لي حيت ما عنديش الميكات، ما درتش. الله يا ربي. ما قسمتوش في الميكات، انا غلط كبير درتو حيت ما عنديش الميكات، خليتو الشك كما غسلتو. سقطرتو درتو الشوكة. المهم اخويا نخليها نقرض له البصله. خوتي قبل ما ننسى بعدا النتيجة ديال هذا هو واعر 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 اللي كنت الصباح كنشرب منه مع طلق المرورية ديالو، عرفتي ولا مر كتحسي بالدد ديالك كتحرق، قسما بالله العظيم تا هو زوين. انا قلت لكم في الفيديو السابق عندي فيه الخيار الحامض النعناع الشنجبيد هذاك الخضر، هذاك اش كنجيب الخضر ما عرفتش نقول، المهم الشنجبيد. حيد عليا تانتي حيد كنطيني زعما حوايجي. المهم اخوتي نص ساعة كنشربهم، عرفتي والله تا خوتي حار ولكن ماشي مشكل. كنحس بهادي بقات كتنفش لي شوية وجي بدا كيضعف لي. واش اخوتي واش انا كنشوف راسي عجبني راسي ولا لا؟ قولوا لي عافاكم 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 اخوتي، قولوا لي قولوا لي قولوا لي. اخوتي هادشي اللي غنقول لكم والله اخوتي انا نقول لك تبعوا هاد الوصفة ودخلوا la salle، فلوسنا كتشيف شيف خاوي، دخلوا la salle وشوفوا راسكم نعدو السمنة. شوفوا هذاك التخربيق اللي كيقول لك في كاين من la salle، قسم بالله الايام ولا كتحسب هادو كتقطعوا هادو تقطعوا لي ولا تقطعوني، المهم ما علينا ماشي مشكل، خيرنا في غير الشحمه غادي تذوب. صافي الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي يا ربي الحبيب يا ربي. ودعوا لي اخوتي مع الوالدين ديالي بالرحمة والمغفرة يا ربي، يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي. قسم بالله اخوتي كتشعل لي واحد العافية هنا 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 كتشعل لي كنتفكر الوالدين ديالي الله يرحمهم ووسع عليهم ودعوا بالرحمة حتى مع بين ولادي حتى هو راه ميت الله يرحمه ويوسع عليه ودخل الرحمة والمغفرة عليه ودخل الرحمة على جدودي ولا جميع المسلمين يا ربي. كنتمنى لكم في هذا الفيديو تدعوني مع عائلتي كل اللي ميتالي ومع جميع المسلمين يا ربي يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي الحبيب. المهم خوتي انا غادي نشارك معكم دابا الطاجين بما يتطلق الدجاج وغادي نكمل معكم فيديو. خوتي والله حتى نقول لكم واحد الحاجة، قسم بالله انا اصلا كنشرب ديال الاعصاب، نلقى بزاف ديال المشاكل في حياتي، كنشرب دواء ديال الاعصاب. قسم بالله نقول لكم واحد النصيحة، ملي دخلت la salle ما بقيتش كنشربو نهائيا والله العظيم. حتى هو كينفخ، حتى هو اللي كيشرب دواء ديال الاعصاب نهائيا يحاول يحيدو. انا شحال وانا دابا كنشربو، دابا راه جاية 12 عام ولا 13 عام وانا كنشرب الدواء ديال الاعصاب اخوتي. داز عليا انا ماشي قليل والحمد لله. دابا واخا ما بقيتش ماشي كنحاول راسي بعد ما اللي كان مثلا ما نمشيش la salle شي نهار حسيت بديك الدقيقة خصني نشربو مزيان من العنق ديالي وخصني. المهم هذوك ولف كتولي فينا، واخا ما نكونش معصبة كنقول نتعصب السيف عليا باش نشرب الدواء قسم بالله العظيم. وداو معايا خوتي حتى انا بالشفاء يا ربي. واللي كنتفكرها والديا كنمرض حيت حتى شوف اللي ميتين الوالدين الله يرحمه ويوسع عليهم ويخليهم الرحمة والمغفرة يا ربي. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديالنا. انا دابا كنقطع القزبر كندير داكشي كله بين ما يتطلق لي الدجاج مبغاش يتطلق لي. المهم ما عنديش نشارك معكم الروينه، عندي الطوجين ديالي عادي اخوتي بشوية ديال الدجاج وبطاطا والزيتون صافي. هادشي اللي غادي ندير له اخوتي وغادي نشارك معكم، ما غاديش نبخل عليكم خوتي. نعطيكم واحد السر ديال الطاجين. اول ثاني حاجة نعطيكم واحد السر ديال الطاجين، اللي بغى الطاجين يجي واعر ديال الدجاج بالخضره، عرفتي كشد الثومه، الثومه كيخليها بالقشور ديالها. وكل كان مثلا انا دابا عندي الدجاج عندي الدجاج جامد كنتسنى تطلق، ما غاديش تخشى لي الثومه في الزر ديال هنايا. المهم غادي نشدها نخشيها في وسط الزر ديالها وهادي في الطاجين تحكي الثومه، ضروري غادي تحكي الثومه. دابا انا درت واحد جوج سنان فهما درتهم صحاح وغادي نحك شوية الثومه. انا غسلتها وكنحكها بالقشور ديالها حيت غسلتها ونحكها بالقشور ديالها، القشرة ديالهم مفيدة. هانتوما خوتي، هانتوما فين نتوما، انا ها هي وانتوما ها هما. فكرت اخوتي واحد الفكرة، نتوما غادي تشوفوا معايا واش تصدق ولا ما تصدقش. والله ما جربتها، نجربها قدامكم نشوف واش تصدق. خدات فكرة واش تجي هكا. كما خوتي رايكم قول لي كي جات. غنخليها تما. هاد المكانة شريتها والله ما عمري استعملتها، نحطها هنايا. هانتوما اخوتي بانت لكم في الفيديو كنهج، سبحان الله، اللي بانت لكم في الفيديو كنهج. ما عرف اخوتي يعني وقيلا عندي وقيلا كجلود، ما عرف نبقى نتصنت ال audio الفيديو زعما اللي كنبقى نبان لكم المونطي كيبقاو يجوني داك واش عندي الجلود. قلت لي اخوتي واش هذاك التشخير بحال كنهج، انا ما كنحسش راسي كنهج. شحال من واحد كيقول لي هذوك اللي ضيعتي واش حاجة كتحس بها كتنهج، كنقول لا، ولكن هما كيقولوا لي كتنهج. بصح كنتصل عند مثلا انا كندير فيديو كنجبر vraiment كنهج، بصح كنهج. ما عرفت عجب. دابا ها انا لو قال حاليا دابا كنهج في الفيديو. ما نعرف اخوتي، ما عرف من الغلط والله اخوتي، ما نعرف. يمكن كيبقى كيقول لي ما عندك والو، كيقول لي ما عندك لا كواط لا مشيت عند دوز، ما عندك لا كواط لا حتى حاجة، عندك شي عامل نفسي. وخوتي والله اعلم، الله يشافينا جميع المسلمين يا ربي. اصلا ما فينا ما يدار حنا. شوف انا عاد ندير الطبلية دابا بصراحة عاد نسيت، كنحس براسي بديت كنبزق من كرشي، والطبليه هي عندي وندير الطبلية. انا عاد نديرها على حدايا قدامكم. السخان كنخليه فوق البوطه كي كيولي فيه ما يتشاف. ها وليدام خوتي كانوا سولوني في واحد ال commentaire شنو كديري لوجهك، وسولوني انا من القصر الكبير. انا كنشرفكم براسي سلوى من القصر الكبير، واللي جا القصر الكبير مرحبا والف الف مرحبا. انا قلت لكم مرحبا بكم والف، ما تكلفوش راسك تقول ما حقا. المهم الاجب بحال جاية اختكم، فهمتي؟ وانا ما كنت حاجة لوجهي اخوتي. انا قلت لكم واحد الحاجة ضحكوا ليا، انا كندير شي حاجة لوجهي، درت مثلا كريم ولا درت شي. شي حاجه. ما كنمشي بعد مرة كندير شي وصفات عاديين ديال الدار هاديين، بغيت نشارك معكم وقولوها لي. درت المكياج ولا غسلت وجهي ما سخون مشى لي وجهي، نوض غسلت وجهك ما بارد، فقط لا صابون لا والو، كيبقى الوجه مجبد. اول حاجة ما كيتكمش. نساو رجال، تي رجال ما يغسلوش الماء سخون، انا غسلوا وجههم الماء بارد، عطيهم الماء بارد، الوجه صار عطية الماء بارد، الماء بارد مزيان الصباح، وشوفوا وجهكم كيولي. هذا خويا شوية فوق الفرن هنا عندي، غنستف هادشي دابا، ما نخليش هادشي مرون. قلت ندير دار الزبل. حاشاكم استغفر الله. هاد البريمه هادي كنت شاركتها معاكم، ما كنت شاركت معاكم في هاد القناة هادي، ما شاركتش معاكم البريمه، برامه تقليدية واعرة. نصدرت هو اللي نحيدو من هنايا. هذه خوتي حتى هي غادي نحيدها، هي الزلايف عندي راه نطلع الفوق. انا جيت دابا غادي نجيب اللي ما كنحتاجوش اخوتي، غادي نطلعو الفوق. بسم الله. هادي بانت لي توسخت، نضرب لها شي غسله. تحسبيش اخوتي كتغسل. هادي ديال الطراب عندي. كتنفع بزاف، ماشي شوية كتخليها تضرب وتدير شغل، ماشي كتبقاي شاده الضرب بيدك. اول مرة غادي نغسلها، ما نعرف بيد الله، ما عرفتش واش كتغسل ولا ما كتغسلش. حتى تنستقطر. سالي خوتي باش نديرو البطاطا على انا خوتي تاعي راني نمسحها صراحة، ما كنمسحهمش بزاف، كنخاف عليهم، ماشي ما كنمسحهمش، كنت هذه الدهر ديالها ندير هنا بيد ما ديال الاخرى. هذا خوتي الضراب كنت ربحته في واحد العاشور. هذا اش كيقولوا له مسخوط ديال هذا كنغسلو، انا كنخلي هذا كنغسلو، غسلو اخوتي اللي عنده الدار غير يغسلو. خافوش منو يتخسر شي حاجة على حسابي، يتخسر نشري لكم انا واحد اخر على حسابي، حطوه يتشمش، نصيحة من عندي حطوه يتشمش. خليهم ما يتشمشوا. اختي غادي ندير هادو هنا، قولي واش جاو زوينين ولا لا. نتوما هادو هنا نديرهم، واللي ما كنحطوش في الثلاجة قولوها لي اخوتي نتوما. نخلي واحد البوطه. لا لا محسن شنو دار لينا عاوتاني؟ شو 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 دار لي مقلة الخبيز وحاطه بلا غسيل، مقلة ديال البغرير عفوا. وي الخانز بلاتي عليك محسن، بلاتي انا عاد شفت فيدي الشغل في اليوم، بلاتي كنوريك المقله حاطه لي بلا غسيل معلقه، وقلت لك ما ديرليش. حول الله لا حول الله. نتسع شوية الكوزينة. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، ما نطولش عليكم فيديو، وبسلامه عليكم اخوتي، وكنبغيكم كنحماق عليكم. اللي كندير شي غلط قولوا لي اخوتي، وبسلامه عليكم. هي انا مدقدقه. يلا سلام.